هاتي تيني عائشة إيقا ولما قالت عائشة رضي الله عنها يا رسول الله حسبك من سفية أنها قصيرة أو نرادي سيغا تنغرتي قبابدو تنا سفية بانت عائشة جاء تنجارتي دي قبابدو سفية تقوستي سيغرتي يهودا قافا خيبرا غرتي لولا خيبرا قافا سفودة رسولي صلوات ربي السلام عليه صفية أنها قصيرة ما الوقت قبابدو تنا دبتاتي جتين هي جي رسولي صلوات ربي السلام عليه قال لقد قلت يا عائشة نجت يتشا قال وانجي رسولي صلوات ربي السلام عليه لقد قلت كلمة ويجتشتو كوجت لو مزجت أسوجتشخن قرتي بماء البحر بشام بحرا خيستي أسو دربني جتشاتي جتخن يا عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها لما زجته بحراني بوريسا جتشي خيخم بحرة تليل بوريسا عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها تنان تلقى بابدو أميت جتشي توقيتش مغانا تنقى بابدو يا عائشة جتشي أتجتخن أصو بحر خيسة دربني بحر بوريسا رواه إمام أحمد وأبو داود والترمذي والحديث صحيح حديث صحيح والكلمة هنا قصيرة تنقى بابدو جت فقط تنقى بابدو قفيت جتشين تلتنا قبابدو خانا قربا قوقوغا خانا ديرا كموغا خانا قوقوغا انجروا خانا خغرا قد هنگرو مجد غرا قد خانا خيجا بومبي خانا خيدي برانچا اكل جابر شوف لقد قلت كلمة إنها قصيرة جبر جتبر تنانت لقبابدو نوالي مالي تنا قبابدو قبابدو أميت قبابدو لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته يا سبحان الله ديرو مالتو نومال يا أبو يا رخين مالتو نومال حالي خين يخون أكم حالي نتخيس جرخون أكم يا رخين يا أبو لينكي حالي أنا في أتخيس جرولالتي نافيت قوية كلمة ميكا دبنا جتشا ميكا جنة ديرو حسنا وان دلغن الله فيني عرب مخنافته والله يا جرخين أنت يا إفبيخا إيقا مي قوية مال جنة وقوية مي أنقمتك جنة يا أبليين لا لا ميدو بيتنا كلمة هنا قصيرة فقط وهي لم تكذب إن كي من أمو قبابدو لدوغالا صفيان أم المؤمنين رضي الله عنها قبابدو لكن وإن كانت كثيرة قبابدو تاتس أو فلان كثير أو فلان بطين هذه الأمور أمرين تن أمري قرتي خلقهم الله وربي نرتقهم خنا قبابا كجيبا ورجوتك نقرت خنا قبابا كجيبا مالي نتقول وخيا قبابا كجيبا خنا قفو يلا قفون قبابدو بيتا قفو قبارا مرانيتي قبابدو كنا تيسي أو خيا قفو خنا شوف خيا قفو قبابا بيتي أو خنا وام مخاقرتي سمي غيس ول ديرا تتن ديرا أو خنا خقرا قد أو خنا خيجا بومبي أو خنا خفونيان بالدي أوف تيديغا والو مجر كلمان تون تكومتك بيكر كلمان تون تكومتك تنا قبابدو جتشي خيخون أصو بحارة خيسات درباني بحارة غرتي مال قدا لما نبو ريس احفظ لسانك يا عبد الله يا قبرتش ربي يا قبرتي ربي الرب خين يخنا عتيفنو قالت يا رسول الله حسبك من سفية أنها تعني قصيرة وتنا قبابدو دبا قلتا لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته ميجت شغل العالمه أصو جتشكم بحر خيسة دربا مي بحر جيجيرة جتشو ما جتشو
ما يجو لغيرت يجو بربارة خنا ججيرة عرفه وشرفكا إسا ججيرة شرفكا بهرا ججيرة أجيسي تاك وطعمه دندمي ججيرة لما ولونه بفا ججيرة سبحان الله جتشتو كيتشان كيخون بهرا دندمي ججيرة شرفكا ججيرة بفا ججيرة بشا واسدين ججيرة ما بفتي ججيرة مو دندمي ججيرة مو شرفكاو أكنت هذا فكيف بالذي يلعن نما أبارو مال جتاج نما قبئ قرتي تيك توك أنا ورابته ربي سنا دربو ربي ما رجنا أقولو بو نيا شفته تخاسي كي أسكوب أنا ما أباراتوات مال قرتي نما أبارو مال الراقب داج مال الراقب دا مال الراقب دا مال الراقب دا إيجا أسكوبا ونينا بابا أرتوف أسكوبا ونينا مدن كرتوف مال ربي سنا دنكرو لما ربي سنا قولو مار إيه شاتي دعائين تيتون فكيف بالذي يلعن نما الرفس نما أبارو مالجت ويسب نما الرفس مالجت ويحتقر نما تفتو مالجت ويسب الدين نما دين ربي الرفس مالجت ويسب الصلاة نما صلاة الرفس أو صلاة كيسان كيسيني فو مان قولين كنا جابر صلاة كيسان كيسيني فو مان قولين ونرادس خانيسينو مان قرتي تا كيسان والقبا جابر أفانينو دبجو نموني تا سينو مان تا كيسان والقبا ماري كيسان كقبا ماري كبجات تقول سينو والقبدن وما إلى ذلك أكنا جا أوه سبورتي سينو مان تفوفا سلاني كيسان سبورتي سينو مان قرأ سبورتي تيجي نوتي قال ويسب الأذان أذان ربي خنا الرفس ويسب الرمضان صومنا الرفس ويسب الحج حجي الرفس نسأل الله السلامة كان يجو فإنسان يتردى في جهنم بكلمة فإن الإنسان المنا ما كن يتردى نسينا جهنم إلى دكبو كلمات كون جهنم إلى دكا وما هو الدخول في الإسلام إسلام ما نمني جزء سينو مالين سين كلمات كان سين إسلام ما جزء بهو مالين با كلمات كون با وما الدخول في الإسلام إلا بكلمة أن يقول الإنسان كلمة التوحيد فإذا قال كلمة التوحيد يجت توحيداتك ويتجي وكان قبل ذلك من الكافرين دران كافرته دخل في الإسلام إسلام ما سين أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله دخل في الإسلام دخل الكافر في الإسلام يجو وصار مسلمته وكيف الخروج من الإسلام إسلام ما غيساو كذيبا بكلمة جتشمتكم با يحلفون بالله ولقد قالوا جي ربي سبحانه وتعالى في سورة التوبة ده كيف رجلت وكيف الخروج من الإسلام إسلام ما غيسا كبيبا كلمات كامبا جتشتكم با بالله عليك ده كيف قال الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة آية سدتمي ترباتمي أفر روانجي يحلفون بالله ربي تخخة ما قالوا وكان جاء ربي كخة نتنجن جاني ولقد قالوا نجان كلمة الكفر كلمة كفر جان كلماتك تكفر جان وكفروا كفرا بعد إسلامهم إيجا إسلاموني كفرا ولقد قالوا كلمة الكفر كلمة كفر جتشتكو جان سنين إسلام ما دائرة إسلام ما غيسابان كفر الدبيان كفر الربت ولقد قالوا كلمة الكفر يا ربي سبحانه وتعالى وكفروا بعد إسلامهم إيجا إسلاموني كفرا أثبت لهم الإسلام من قبل ثم حكم عليهم بالكفر بكلمة دران إسلام ما سبتشي سيفيتي ثم حكم عليهم ربي مرتين رقود بالكفر كفرت بكلمة جتشتكون قالوها فانتبه جتشتكو خيسان جانين إسلام ما خيساباس ربي سبحانه وتعالى
ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. سيقاله ما هو النكاح الشرعي بكلمة نكاح شريعة كلمات كون لتا كلمات كون طلاق غرتي جارتي سا حرام في الرقود عرب سا كان خفرين انكم اتكا دودا رديات جان هنگا غرتي كونو ادب سان كفلو ايست جارتي وجرا فري دنگچون انتو اتكا دودا رديات اتكا دودا هبوتيات اتكا دودا اداداتيات يو جيت غولي غوريو إيجا يا بوليسو كنا يا أرمني سافرين أنكم دولة دوبا کرتے صدير ربي قبول الرافته شيخ ميدو بيتنا نالالي شيخ كنا يا أخي ورّي صديني تجارتي يختن كن تقوله أزا أغرتن چينكي أجايبا أغرتن چينكي أده خنات دايتن خوني صدينوني بوا سنجا خنات دايتا خون تكور رابوا سنجا وسواسا حائرة متحيرة كستاتي غفتا أدب قد يو جارتي كتير سيخ ومجين وان كانوا قد يبقى يسني تيمنا هنجيرا نمانتا ورمسلا جارتي خنجير هم بكتن سديني تي دبتو سيخ جير رافتي دي شيخ مي خيسن نالالي جمال خيسن لالنت دي مچومت کرتے أرمني سافرين أنكبو جرجريتي ماري قولن هنا آري سلا نمني جالچا جارتي خا آري تين جارتي خي جابر سلا جالچا تي کرتے بریدو تی یہ چاہیکتا نمو آري تمہیں ہی خبر با آري تمہیں ہی خوئی تسی نہیں خیتے آري ہی خا آرتے ہی ختا سیگل جرا سلا بریدو یہ چاہتی ہی ختا odoo juko faltu jaalacha odoo juko faltu odoo isi wada kasingone hikta aretini ke akana gaboleso fire aramni sa fire nan gab akamu macancala tigona fa wallahi nuti iga akamu cancala tigona fa wallahi وهكذا إن أولئك النفر لا لدو غافغان غافتوكو صحابة خاني ديمن غري غرتي مسلمين كيسا جيرو منافقين كيسا جيرو كافر كيسا جيرو تقول إن أولئك النفر الذين كانوا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم كانوا معه في غزوة تبوك غافلوا لتبوك غرتي وديمن غافلوا لتبوك لكي غري مسلمة في منافق أول كيس جرا لا دبي ساني لا غافلوا تبوكي بكتك تاو جرا كرا ديمو جرا تاو جرا وقالوا وانجان وقالوا تلك الكلمة جتشتو كوجان ما نرى جان قرآنا صحابة بانا نبيكروا لغيفر وجلت ورغرتي نما كتابا را دبتو خان شيكوتي برانا هاتو شيكوتي برانا عجبا بافت يقول إيه قالوا وان جان تلك الكلمة جتشتو جان جتشيسان جالال ما نرى قرآنا ورغرتي قرآنا قرانا جاني صحابة بانا إلا أكبر بطونا ومتى باقرا سلا قرآنا قرانا جان غرا قونكو غرتي سفر قونكو جاني لا إنيون صحابان رغيفة وجلت جتشو مخانا رغيفة وجلت خنين سفر قونكو أكبر بطونا وأكذب ألسنة كجيبه أبيت وشت كجيب إسان قياسا جانين صحابان صحابة بانن إسان أما منافقة جري كون جري جران منافقة جران کرتے مسلمات لے مومن دی خیسا جرا مال جان ما نرى قرآنا سيقال إلا أكبر بطونا وأكذب ألسنة سيدي بساف بودر سيدي بساف ومن ديتي ناوبس سيقال إلا أكبر بطونا أمتا قراغو قد سفر قوم لي غرتي واتك وأكذب ألسنا الربانو كجيبو وأجبن عند اللقاء جيادة قونا جاني صداتو قوي دربي فيكو تيا دربني ورفيكو هنگنا جان ايسا تكنا جان تيسومت تكنا جان خراج زي ديبن
والله صاحبتي جيتو كوان جين والله يونا الرسول تنمين جين صلوات ربي السلام عليه يونا ننمين وقالوا وان جان أما قا ويتمسن كده إني في غير رسول تنمين جو صلوات ربي السلام عليه ربي درو آية بوس ربي درو قرآن بوس وفيك قافة رسول الله السلام أبو مالي فكنا جتني مالي صحابة كز جتني الربستني سيقول جناني وقالوا وانجان إنما كنا نخوض ونلعب إنما كنا نتان نخوض ونلعب ورد كنا قرر ورد قرتي باسا خيسة ديم باسا خيسة تقرتي قوتني حسوا ديم أكنا وني كنا تي نما قرتي كنا يعني دا كيف تنقرتي نما أفهم مياو خنا ما عرب سخوان فرجا ونمون ولا كيف تانا قرر فلورا كسي قرتي هدو ميفتي بيتا نمني عربان وان انتان دبت شوران فلورا هدو ميفتن يقول ويتخنا دوبا مالي فوان كان يتن جنان إنما كنا نخوض ونلعب برتبو مجرى برنوتي تبو ما في جنة برنوتي هيقا يعنون أنهم قالوا من اللسان الرب ما جنة ملك قلبي والله خيسكي ينقى كبا دبين كيسا جانقام سيقال خيسكي ينقى كبا والله خيسكي ينقى كبا الرب ما نجي أبو الرب ما تو کرتے اتحالي دبتے ملے خيسكي ينقى واتك نقى كبا وليس من القلب جان وأنهم أرادوا مزاح تبا قرتي تبا تشوف تفيني مر والتمشي في الوقت يرون أن نرى ديم تفوان كان ينه سفران نديرة يرون أن نرى قبا بطوف بروان كان ودي سنه فأنزل الله ربين قرآن بوسي مال جاي قرآن بوسي ربين قل جين أبي الله هو يا أبو ليسو مي آية خنا دق يفدو قتين تلي بالله عليك آية نتو السورة قرتي توبادا آية جاتا ميشن جاتا ميجا بالله عليك مي دق يفد قل جين يا إرقام أخيا أبي الله ربيت وآياته آية ربيت لما جي ورسوله إرقام ربيت سديجي كنتم تستهزئون كشنا قوتني جرخين خي أبو ربيت آية ربيت رسول صلوات ربي السلام عليه إرقام ربيت كشنا قوتني لا تعتذروا أزري نمتنا قد كفرتم بعد إيمانكم دائرة إسلام ما خيسا باسي ربي كفرتن جينا كجرت لا إله إلا الله قد كفرتم بعد إيمانكم شوفي الرب خيجا لا بالله عليك هلا شكوتي مرة ركنا شكوتي نكنا تاري ماري نكنا تي يا أخي يوغرتي إيمو رتي نمي توكو وابليس شكوتي إيمو غرتي غوتو كزي وليك أبدي خساراتي كسي كوبا قباد شيخني توكو غرتي فيسبوك كنا في تيك توك كنا كوبا يو بديد لغي شيخ تيچي سنگرتي سري ميتي شيخ تيچي وسن قبادو وليك أبدي غرتي شكوتي ماري نكنا ماري غورچو جيراني منتكي شوكو جيراني هي الرب خيابا فرينتي غودي لا تطلقه قد اللكسن الرب خي يو غرتي جارتي نساء خفيسا غوتي قب توكوتي سداد دوبرتي برنا ماري ربي سانا غدو دوبرتي ورا ماري دا دوبرتي ورا منتكي شودا سيغله ربنا ستر ديرو كان خيسو جرا تنا خيسو جرا ربنا افور ديري توكو غرتي كمالي يسي غد ولولني اخلاقا كبو غرتي خبلي غرتي سي خجيني مناريا ديرا كنا ديرتي نما ديرينيو امن ديرا ماري वो दीरा नगे आए दूजरा पर बाजी दे मी दुरानु माल वां खरार रहा है रुमते ती करते अजानु को तानु वां खरार रहा खादा अब्बा कुब तो कोड़ा बे करते हादा अब्बा खफ गोडे हादास खफ गोडे हवासा करते कुब तो कोड़ा बे फिर जालते रुमते ती दीरती मारे कना ओ फिगावली कुनो कुल जीन अबिल्लाही अबो रब्बित وآياته آيات ربيت ورسوله إرجما ربيت كنتم تستهزئون كشنا قوتني بويسن سيقول خنا كشنا قوتني لا تعتذروا أزري تكلمتنا كيزي تكلمتنا أزري انت إذا كجرو باطل خراج بابسة تشوفي الرب مان جنة ملك قلبي دان جنة أكنا هاي أبو كميتي بو لا لا إنسان صحابانا كسجان ربي نمو مال جين قل بالله وآياته جين ورسوله هبو ربي في آيات ربي تي في رسولتك كشنا قوتني جرّهم بر صحابة رادو بتني هاي نما علماء رادو بتمال جتات نما شيخوتي رادو بتمال جت
sheekootii wayta arrabsan diin kana dha'uudha tokkichuma kee qabadhu gartee kuchuma gartee si cinqeessan qabii isa rigi isuma qabadhu kana asuutti gartee gadi lakkisini si galee tokkichuma waasi godhe san qabadhu dhiisi sheekootii biraa dhiisi ustaazota biraa dhiisi miskiina biraa jechuudha dhiisi dubartii biraa dhiisi dhiira biraa jechuudha dhiisi hawaasa biraa kutaan tokko keessa yoo namni tokko cinqiisi kaa'e ati kaafattee kutaa guutuu jalaanafu kutaa guutuu baatii guutuu amata guutuu umrii isaa kutuma tokko gartee kukkutee fixuu fedhanni silaa taatee fi kukkutee fixa nama kutaa tokko mashakkaasi kaa'e kutaa guutuu gisee waliin geessi billaa aleeka maal irraa feetame maa adaban goone arraba kee kanaan maa adaban goone abboleesso mee maaltu sii mala mee egaa maaltu sii mala kutaa warra maaree akkana kutaa warra maaree intalatee akkasii maaree akkana godhanii haya tokkichuma keessan jabeessire isuma gartee waasi godhe san isan irraa dubbadhu kutaan guutuun akkasii kutaa tokkoo san akka malee si godhu intaltii kutaan guutuun akkasii hin siin jee egaa buleesso akkasii tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni sahaabaa tuqe namni saahiba kee tuqe si tuqe aba fatanabbaa liyaada namni saahiba kee tuqe si tuqe saahiba kee arrabsinaan si arrabsan wakana dhamaa namuma kana yala deemuu magan kasaara gade warra kee si galee saahiba kee arrabsaniiti kana dhamaa gurbaa namuma isa yala deemuu magan kana jechuun akkana jechuu arra sahabaa tuqan jechuun rasuula tuqan jechuu salawaatu rabbi islaamu alayhi rasuula tuqan jechuun kasahabaata nagartee rasuulaa fileen huwallah كصحاباتنا أمة دقاد أمة عدول والرهقات جيرين هو الله آية ساقيدت تناف ربين قل أبي الله وآياتي ورسولي جين تبع وان صحاباتك أليف بالله عليك قرآن خنا فتدبر قد انت لي قرآن خنا ديرو قرآن نقول لفظي قرتين آفتي رغوني بوفنوف قرانو فندوفني خمسة جمتا قرتين منا خايني قرتين قدار الركتمني ما شاء الله إن الله مع الرازقين إن الله مع الصابرين خنا ختمتي دي قرتي جدارة جاي قبة ختمتي جدارة قبة تي قرتي دابا عنقوله منا يلت تي قرتي وان برادلك قل والله واد آيات الكرسي كذا كذا تي قرتي بيتي وان سن بريدارة جدارة رفنس ونني دلقو تبرا جدارة خبرا سيقله أبا خيسي قدرا برا سيقله مني خادا خيسي قدرا أدا akkasii jechuudha namni gartee kana sahabaa tuqe eenyu tuqe tokkoffaa rabbi tuqe lammaffaa ayata rabbii tuqe sadaffaa rasuula tuqe salawaatu rabbi islaamu alayhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun saboo rabbii fi ayata rabbiitii fi rasuulatti kishnaa gootanii laa taataziruu qad kafartum ba'da iimaanikum kafartan boo isin eegaa amantanii kafartan خلاص تناچي مالتو في بالله عليك تناف فرينا خينيا غرتي عربا خينيا فرينا تياغون وني جنوف تناف ايغا اسلام متن ايغان دو في ولي غرتي تكاريس كي ونغر خجوس ندبو يچو ايغان صلاه ايغلبو مالقمان ندي ساو كده سي جاور برا دبنغبو يا اخي صلاه الرزق صلاه دي مارت صلاه تكون صلاه خبيرو سلاني كلا رزقي سكيزياتي صلاة يقلت رزقي زرافة تكون صلاة خبي بالله عليك ممت مي أي صلاة بالله عليك صلاة مو ربي سبحانه وتعالى سيقول وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها جين وأمر أهلك بالصلاة والرخي صلاة تيج واصطبر عليها رت اللي أوس لا نسألك رزقا نحن نرزقك جين أتي صلاة والرخي دي تيجي صلاة رزقي نوسي خنا دي صلاة كيتفوف رزقي نرديسي جي ربي سبحانه وتعالى هاي دوبا اتي دفتيتي صلاة غرتي روحين كم نتوكو صلاة بري توكو صلاة فيكا توكو صلاة كوبي توكو سيقولي صلاة الله أكبر جيبر إموني مسجد خيس جيران كامني سا مسجد جيرا إني هو على جيرا جي خاو بلسو مال تاريسا هنجيرو بريني مسجد خيس جدي السلام عليكم ورحمة الله جي إنو خبئي سافرة تيخوت ماليو وفر رابوف نبو زوري تك بقى جاور هو سري تكاس هو إشاعي تكا إشاعي في جارتي هم تو كزي في رابوف خيبو
فراروينا هيا كانت دواتي شايزة كانت دواتي خي أسري تكروينا بوي خلاص كنجا طب يانتي يا فتيتنو تبراتي خي أسري تكروينا بوي أسري أمني مسجد الصلاة جرو دي سني سيجلي أفان تولي تاي أما تاي وأغرغرته أما جما أفان بوتته تاي أما تيمبوسا هركيسا أما دراجة كرتيوني قدا أشي أزانمه أمني صلاة به كذا زان كورتا كزان كورلا مجيسه خيبو أسري تكفراروينا مال مو بليسو با أخو تو كون شارك به خيبه إيش تنفرا بوف نقول أكنا بوسادي با إنت صلاة كرتي رسولي صلوات ربي السلام عليه قرة عيني وجويلت حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء دنيا تيسنر عن شتو في دبرتين فراجي وجويلت لي قرة عيني في الصلاة دسيني يتيا رهان تسقبينني صلاة خيسة تنركد إرتبو صلاة خيسة تسقبي أركد أتي صلاة خيسة تيرارت صلاة خيسة تيرارت صلاة نيا تيرارت تون كم يديرو صلاة كم يمو أول راجتاي هاي كنولال جري كانت إسلام ما خيسة بيلان كلمة قرته يجي دوبتان كران ها أكنا كنوا بان كيسة فحكم الله عليهم بالكفر كفر ربي مرتي رب بعد أن كانوا مؤمنين إساني درا مؤمنة قد كفرتم بعد إيمانكم جين درا مؤمنة درتني أما خطن درا مسلمة درتني خطن أما بعد الإسلام ما كيسة سبحان الله سبو إلا ديرو قويا قوتو بانيت وديبيا ولا ديرو ويفشكينيو وتبيتنا يفشكينيو يا بوليسو يفشكينيو أنو يفشكي بهاد ديبيا جرا ديرو سلام ما بها أولادنا بهاد ديبيا ديبو جرا ديرو قوميكا بانا ديرو خايفين بين بونت هاي هو سلام ما تنخيسا إلا أودو فين بين دوبا وجر إيقا والله يا إخواني ميوا ينجو تنقت انتلي سلام ما خيسا ديرو بانيت ديبو جرا ولا إسلام ما خيسا قبانيت تقول ديبو جرا مو قبانيت ما على التفجر تنلين دو قافي تنلين دبي جايبات جعل الكلام الذي خرج منهم لا دو جتشي سان الرابع خنا هذا ذم دلي قرتي أجايبا آية تنما سودا شفتي بر قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم سبحان الله فعلى المسلم أن يتقي الله أبو ربي صداتك أمنا يا جرخي والله يا إخواني فإن الوضع خطير جدا دبين قرتي هدوتا كان ما صدات شفتي والله يا جرخي دبين هدوتا كان ما صدات شفتي هدونا ما ناسستي دبين الربا خينيا هدونا ما ناسستي تناف من سمت نجاجان نمني أوسى نجي أركته والله نمني أوسى نجي أركته دوبرتين جيلين الدماتين نجي أركته دوبرتين قرتي جيلين الدماتين دوبرتي الدون كم نجي أركته ديري سايبه الدون كم نجي أركته سايم نسامال قرآن سايم نسامال ذكري سايم نسامال دلقايسا ميجرا هكنا قل قليل يبخيسا توكو أغرت نما أخلاق نجاة كابو نما وان نجاة وان جي رسولي صلوات ربي السلام عليه أنا ميورك جي يبخيسا توكو أركتان رسولا جي صلوات ربي السلام عليه إنما الناس كمية إبلين جي ilmi namaa kun akka gaala dhibbaati gaala dhibba keeysaa gaala tokko qofa agarta nagayaa haati yaabbattee nagayaan siin deemu gaalli kaan darsarra fe'attee cuftiin 99 darsarra fe'attee darsa suuta sii deemaan darsa siif deemaan ولكن إسخا يابتة ديم تقالة دي بغيسا تقو أركت خاخلاق نسا نجيا خطبيان سا نجيا خاتي يابتة ديم تقالة دي بغيسا تقو إذن نما دي بغيسا نما أخلاق نسا نجيا نما كان أفسك أبو نما كان سفوك أبو نما كان قبجاك أبو نما كان أفسك أبو دي بغيسا تقو أركت بالله عليك إنما الناس كمية إبل نما خما خيسا كوران أركت سيغالي أبيه أباخي سيغالي نما دبا خيسا خارم نسا أرى نجيان أولو دبا خيسا تقو تومنا لا ندري وري الرب نسا لا كتشا أولو تقو خلمك خيا في خيتي خل
sigale khasikrin bayn khaquran karan sigale waan dalaga sani dalagani gurgura waan dalaguni dalaga gize garte tikko garte afura baafachuuf gatta qur'aana saabbanate kara amma zikri god sigale وهكذا يجو وهكذا جرى خير إذا ربنا أستر حال نتي خيس جرو على هما حال خيني على بدا أكذا نتي خيس جرو دبي فكتو همتو إيجا دبي فكتو همتو مي كم تانا جرى خير مي كم تانا يوجانا كتانا دبني إيجا فانتبه كن هازما قال ولا تغتر ربي سبحانه وتعالى سيخنا كان سكتاتو ديسي قال نما غري ربي سبحانه وتعالى غيزي ني بديد لا غوغما سنكتات ابو نيم بخايا غيزي وان تكدلغ يخاب دلغو متيا بدا يخان ما واتا جانا من غري نغريت اچما ديبيساف دنيا رت تا يا دبغ كا نما مو ربي ني تديسي ختا علاقه بكدو كسيت علاقه لك إني نما بديد لقول لك إني نما ميدو لك إني كمان نما قرون دنيا بباران تداف ربي يفتح الله أبواب بلبل قرتي ما لقى بناف بلبل الدنيا كان بناف فلما زاغوا أزاغ الله وتزنجل تنجلين تداف فتحنا عليهم أبواب كل شيء بلبل واجوفا بناف مالف دينجتك أبو ديم دينجتك تساقب إسما قرتي خلاص واجوف لاقته مال جئ كفري غيسا اسلام ما غيسا به كفري لفا بليسه اسا غرتي زنا واجوف لاقتو چت روي غيسا فود ربي خلاص نما قچيلو برباده ني قچيل ربي نما قچيلو برباده قچيلو ما قچيل خجلنا برباده جلنا تيداف خلاص اكسي بربا اختيار لك اختيار فلن نوقبت ابو خراغنا هاتو جرا خراغنا مو خرانكون هاتو جرا امو خرانكون شورتكت غبابا خراغنا مو هاتو ننجرتو خرانكون دير مو اتليست زامي كسفيت يو سنجان خاتو خنا ديمتا مو خزامي كسفيتو خنا عافيتو اتي خنا ديمتا بالله عليك خرانكون كراي بداتي نيمي اوا مو خراغنا واحد دور كتا دوبرتي لين نجرتي بشننا فرشونز نجرتي منامن نجرتي مو خران كراي بداتي خرانكون كرا جنتات way qoree jira maaltu jira waan nama ciniinu jira firraa deemo maayiratti waan gaarii harkattichi keessa yoo jaan karaa jannataati sigale jannanni waa hedduu marfamee jira ibiddi waa hedduu marfamee jira ida waan lubbuun hin feene jannanni subii kaatee gartee خاتي صلاتهم فيتو لبون بدلفزي يلا خاتي ربوسهم فيتو سب لبون كامري قتي صلاتهم فيتو قرتي لبون ربا رافقاتهم فيتو لبون نما ربسو راچي ديمون فيتو لبون ويا غوتو نما ربسو فيتي خنان قرتي فيمستا خنان قرتي فيو انسا هدومات خنان مالين نسا قدت نما ربسو نما بارون وهكذا فالإسلام صاف نقي إسلام ما نقول كله دا أكا إسلام ما نقول كله تهدت سنت الله إسلام كل كله إنه لكان أحسن ولا كان أحسن الدوغاري أكا إسلام ما نقول كله تهدت سنت الله إسلام كله إنه الدوغاري إذن تناف لا يستقيم سيقله لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه لا يستقيم إيمان عبد إيمان دي قبل تشاغدين دابتو حتى يستقيم قلبه أنا قلبي ساغد دابتو إيمان دي قربا قدين دابتو ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه قلبي قدين دابتو أنقار ربني قد دابتو ألا كوالي هيدا على قلبي في عربكنا إيمانا في قلبي نس وليدا dubartiin imaana qabdu dhiirri imaana qabu asirraa waan fedhan jiru egaa mee warra komantii kareefuu gartee deebisaan u deebisi jedhu maal katabde yaabba waa lama dubbanna dhugaa Falastiin gartee fi ammallee warra biyya Amaaraa keessa du'eessan ummata muslimaa aboo rabbiin gartee
شهيدوما ربي أخنوف شهيدوما ربي أخنوف ظلمي ربي قرتي أمة مسلمة خنا بكجروتي ربي الرهاقبو وبليان كينيا خغرتي لفا بيامارا سان كيستي مسجد خيسا فتن شيكوتيس مالس ورغرتي صلاة مؤذناس أكسي أجيسن ميديا رتا قرر والله ربي قرتي جنة أنا أنا نيسو جنة ربي أنا نيسو ربي جنة فردوس ربي أقودوف شهيد ما ربي أخنوف وبليان كينيا خفل استيميس ربي قرتي راح دابو لولا خنا ربي راح دابو مسلمني مسلمة أفقرتي كالبنيان يشد بعضهم بعض أجي رسولي صلوات ربي السلام عليه وبليان كينيا فلسطين جراتي لفتين جراتي بكيو تقرتي من مسلمة وبليان كينيا تقال لي خنسلا نموخا كافرة وبليان كينيا متي وبليان كينيا متي تقال لي خسلا تقيبادا كبو فقرتي وبليان كينيا وبليان كينيا فلسطين ربي فرمات ربي عفدوف إن شاء الله ربي الرهدابو لولا خنا كسي امتحانا ربي نقرتي نومو كوري لا ربي دلقا ربي لالتي نتنايوس أنغورا ديفيسي ترامب اللي أنغورا ديفيسي أكنا نومو كورو جر دبينا كوما قرتي تفسيرا دين قد قراني خلمو دين قد قراني ورا قرتي ياجوجي في ماجوج سن سيقاله ورا قرتي ورا لفافيني ورا سميا فجاني ايبو سمي والدربني ييغان قد ديبتيف مالف للامتحان والبلاء امتحان بلاء مكرف لا دو أمة مسلمة غيرتي مكروف نو مكروف امتحان جدال يلا أمريكا جدال يلا امتحان يجو فتنا قدو ربي نو مكرراتك أمريكان فتنا قدو غيرتي ولكن أنقون أمريكا أما أكنا للعرشين أمريكا دا سوسو جرتي سوسو جران غارين تاكا سوسو جرتي عرشي أمريكا دا سري أمريكا سوسو جرتي نيتون تو أتو ديغمو جرتي إسانا ديغو نيتون تا أمتا إسلاما فيت تا أفغانستان داراغو تا إيراق بلليسيت نيتو يچون تا غرتي ليبيا ديد نيتو يچون سيغلا تا سوريا ديد نيتو يچون ميساني ديرا ميخونو بوتين كانو مالف غرتي أيار وطو كومات تنكاف نميساني ديرا غوبي إسان فيت لأنه ميشا جايبا قبا الدنيا رتي نمهم قفاتو غرتي ديرا فرار أورك نيتو غرتي تورتوتن سيغلا أمتا نيتو كافرا كنا أمتا مجرمة كنا أمتا مجرمة أمتا مسلمة فيت مجرمة منا غرتي مسجد جوفا ديك أمريكا أولين وسترون أرجوف تيسن إن شاء الله وأنتو تيس أمريكا ما في نيتو بإذن الله أكس مال جت بوتي غافي ريفو ترى ديرو نما تكان يرومين نما تكان فورين مالتو سيفوز سيروم تيسيوت أنا كتكان سلاتين تامو دوبرتي ديران سلان نيرومينا دوبرتين سلان نفورينا isinitti ma wallahi egaan heerumeetti isaa salaatuna garreen akkamitti taate halkan guyyuma duraatu gartee galee maaliif itti dhiyaatte yoonni salaan abon beenu tanan buleeso tanan beenu akkasii gaa walitti deebina insha Allah jazaakumullahu khair jazaa wa barakallahu fikum nagayat assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh